هذه ما نقدرش parce que هذه الفريق، انا ما عندي حتى مشكل. السياسة النادي الهاوي ما عندي حتى مشكل، لا مع l'ASPA لا مع لا في التسيير تاع النادي تاعنا. النادي تاعنا عنده تسيير تاع les jeunes من ال U19 حتى ال U14. يبقى club professionnel هذاك ما نقدرش ندخل parce que ما عنديش. عندي droit en tant qu'actionnaire à travers l'AG ندير، قال حاسبونا واش درتو الاخر، بصح دوك ما عندناش، ما ندخلوش. كاين مدير عام عنده الصلاحية تاع président، مدير عام لو يخدم. انا كاين الاخر المدير عام يخدم normal، ما طلبني في حتى حاجه، donc ما نقدرش ندخل في الصلاحية تاعو.